جاوب عليها الجزء الثاني من الفيلم الكوميدي المثير زبيدة والعروبي. فرجة ممتعة. ممكن تعاود ليا شي شوية على الحالة ديالو؟ بالنسبة للحالة ديال سمرطاس غريبة، ملي كيكون مع المرضى كيتعايش معاهم وكيولي نقولوا كيولي بحالهم، ملي كيكون بوحدو راه كيكون normal. انا هاد la fiche كنت غادي نعمرها نصيفطها بصراحة للادارة، ولكن دابا لا، على حسب انا تيبان لي الانسان la mentalité ديالو نقية زوينة بزاف، يعني ما عنده حتى شي مرض اللي غادي نخليوه هنايا في الطبيب، وحتى l'hygiène corporelle زعما عنده مزيانه. عيط لي عليه ندير معاه ال diagnostic ويكون خير ان شاء الله. سمرتاس سمرتاس سمرتاس. سمرتاس دابا شوية دكتور، هو سمرتاس. السلام عليكم. وعليكم السلام. حاشاك ولدي، عافاك قول لي شنو هذا؟ هذاك حمار. وهذا؟ ابن الحمار. وهذا؟ ولد عمو الحمار. هادشي قال لك غير صدمة. انا بنتي اللي حمق بالوراق. الله يجينا ويجيكم شي حماق. سوليني على هاد العالم الرياضي نجاوبك عليه. هذا إوزة، هادي هدهد، عصفور، غراب، طاووس. هادشي ديالك غريب، اجي معايا للبيرو. سمرطس غادي تقولي لي عندك كامل، حيت انا لقيت ال dossier ديالك هنا ما فهمت والو. حسبني amie ديالك، الاخت ديالك، حتى ماما كي بغيتي، غير قول لي علاش انت جيتي لهنايا. المهم بيني وبينك وانا ندورها في دماغي، وانا ولد العروبية ولا حنين الله رحيم، قلت اللهم بقى هنا في الطبيب بعدا واكلون شاربون وندير فيها كما قلت لك النهار رئيس المافيا. اللهم ندير راسي خبري ونشوف العجب، وانا ندير راسي عايق ونبقى حاضيني العايق وراك سمعت. المهم انا راني معاك، انا بخير. انا بغيت غير نخرج من هنا، خرجيني الدكتورة ديري لي شي حل. سمرطس، حتى الاطباء اكتشفوا انك انسان بعقلك، وانا اللي عليا غادي نعاونك باش غادي تخرج، ولكن بشرط ما شتيني ما شتك. زياد اجي دير بلاصتو. الو سمرطس، ها انا حتى الباب، يلا خرج دغيا. انا جاي. يلا بسلامه. الله الله جيبي وجلسي وجلسي بحال اللي راكي في الطايكوكا. شوف جيبي لنا ناكلو راه فينا الجوع الشريف. هي وراني سيمانه وانا في الطبيب ويومين وانا في كاش. وهو حسن ابراهيم جيبو يلا طلع لنا الملج. صدق مبارك. حيدي ديك هذه دابا حيدي داكشي ديالك. درنا فيك الخير، خرجناك من الطبيب، درت فيك خير كبير، جايبك لهنايا اللي ما عمر رجلك ولا تحطو فيهم. لا كنا السلام عليكم. كما انت وجهك غير وجه نادر. شكرا اخويا وسمح لنا الله يرحمك الوالدين، سمح لنا على صداع. الله يعيشك زين، يعني حيد علينا الكلالش وجاب لنا شي حاجة ديال ولاد الشعب. سير خويا جبنا عافاك جوج ديال البيتزا الله يحفظك. يرضي عليك يا الحبيب، يرضي عليك يا خير. هذا الخبز كامل كيف؟ كولي كولي اللي غتاكلي يا خير. سكتي لي الشهية حارجي شوية. لا عاود سيمانه وانا مع الحماق راني نقبض بنادم، رحمة الله اللي ما كليتش انت. غير شد عليا فمك دابا الله يرحم لك الوالدين، ما تهضرش. فقصتيني والله الا فقصتيني. نمشيو للدار. غادي نمشيو للدار يلاه. لا غادي ما عليا حقوق المرأة ولا ها واحد ها جوج ها خمسة الله يرحمك. فين عندك الدار؟ ها هي سيدي. من تبغي تشرب قهوة هي قهوة. صافي؟ صافي الله يخليك عليك. مرحبا بك. الله يترحب بك الجنة. بس سمعت. مرحبا بك السي سمرت. الله يترحب بك الجنة، الله يسهل عليك. امين. يا ودي والله يخلف عليك الى عشاء كنحس بكرشي كتقول لي غني والراس كيقول لي حني. بصحتك وراحتك اسيدي. الله يعطيك تستاهل كل خير. ايوا عاود ليا شنو وقع لك؟ انت تتبان لي عادي، انسان عادي زعما، غير شي صدمة هي اللي دارت فيك هادشي هذا. قول لي شنو انا هادي، انا سبابي اش غنقول لك؟ سبابي هي جيت نشوف زويده، بغيت نقول بغيت نشوف البليده وصدقت. اش غنقول لك؟ شدني مول السلاف رخاني. ايوا وهادشي كتشوفي صحابهم انا حمق، جابوني لعندكم، هما جابوني لعندكم وانايا صافي. المهم انا غادي نوض نشوف لك حويجات تلبسهم. هادي راه الدار ديال خاي وخاي راه في l'étranger، راه في نفس ال taille ديالك. انا نشوف لك حويجات وسيلبسهم وعاد نكملوا الحديث ان شاء الله. سي سمرطس، حويجات انا وجدتهم لك. الحمام ها هو شاعل، ونضرب ليا شي تحميمه، راك بنتي ليا عيان ومسخسخ. تحميمه وتبعني وفرحني يا خويا وفرحني. ويلي ولي القمر القمر هادي يعني. العداوة. والله الا زيانيتي بزاف. وهذاك ال bleu pétrole. بصحتك وراحتك اسيدي. اودي ما تحشميناش يا لاله هدى، ياك لاله الخير خيرك والدار دارك. دابا شنو كاين في l'affaire؟ راه حنا تعشينا محمحمين ناضيين، قولي لي دابا شني كاين، شني تما، شني فيها هاد العالم اللي درتي معنا؟ à quoi ça sert هادشي nécessaire. بالصحة والراحة سيدي بلا جميل. دابا غادي نقول لك نوض تنعس وانا غادي نمشي. فين غتمشي؟ وغدا ان شاء الله غادي نجي موراك. فين غتبقاي؟ لا غادي نمشي، خليت لك الراحة. خليت لك الراحة، انا خليت لك السراحه. شوفوا شنو كاين في هاد الدوار في هاد الدنيا. يا ودي وفرحني يا خويا، والنعسات النادر شحال توحشها يا خويا، ها الحبس ها الحماق. طلقوني يا صاحبي، واخويا طلقوني وطلقوني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 3:30 وهادي مازال ما جاتش. خرجتني من الطبيب وداتني نتعشى وجابتني للدار. هادشي كله على الزعما، على زيني ولا كحال عيني. أباين هادي شي صابونة، باينة شي قالب. إن كيدهن عظيم. هما الشيطان وشدوا عليه في القرار. بقى غا عمك السمرطاس اللي مقلوبة عليه القفة. عمي السمرطاس اخرج واجه الناس المدينة، جبد المسيس والعالم غيتيس. à présenter. فين غادي؟ انا قلت خليك في الدار، علاش خارج؟ وخليتيني الليلة كلها بايت، هادي 3:30 مالي غنبقى انا في الدار ولا مالي؟ ايوا خويا انا يلاه عاد ساليت الخدمة، مشيت للدار، دوشت، تغديت، ارتاحيت وجاية لعندك. كاين شي مشكل؟ لا كاين حتى شي مشكل، حنا راه الباب سديتها كلشي في امان الله، خليني نمشي بحالي انا الا بغيتيني كنت متقال عليك ولا شي حاجة. لا حاشا لله، انا جاية موراك باش نديك عند السيد اللي دايرة معاه. شكون السيد؟ واش فيك الزهايمر؟ قلت كنديك تخدم. فين كاين السيد؟ ها هو غير هنا، ويلاه معايا. يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يلا زيد. اهلا اختي هدى. خويا لاباس؟ كنتي مزيان هانيه؟ في شي وهداك؟ مرحبا بك. هذا هو السيد اللي قلت عليه. سلم عليه. مرحبا مرحبا حاشا مرحبا. هنا غادي تخدم ان شاء الله. يا سيدي مرحبا. تهلا ليا فيه. مرحبا، ما يكون غير الخير باذن الله. موجود الرئيس عول عليا. فاتك بعدا التجويد ديال البيع والشراء. بعت في التراكتورات، بعت في الخرفان، ما خليتش فيه، بعت قوم البيع والشراء. نطلبوا من الله يسهل علينا وعليك ودخلنا عليك بالصحة والسلامة. جابتك هدى، ما يكون غير الخير باذن الله. الله يحفظك الحبيب، الله يكون غير الخير. صافي كوني هانيه الراجل مزيان، كوني هانيه. شكرا مرحبا. صافي غا سيري، صافي هذا التليفون. شوف وعندي client بلا باقه. صافي راك عارف اللي كاين. لا صافي، شوف انا غادي نوريك كيف داير العمل، ما يكون غير الخير باذن الله. الله يعاونكم. مرحبا صافي، يلا زيد اجي معايا. انت شوف داك بها وحدك تهبط تستفلي واحد السلعة راه تما، باش ان شاء الله جاينا واحد السلعة جديدة خصنا نلقاو فين نحطوها. صافي يلا توكل على الله. يا بسم الله يا فتاح يا رزاق. اهلا اهلا هدى، زارتنا البركة. الله يبارك فيك، كيف بقيتي؟ مزيان الحمد لله. الله يكبر بك. ايوا اش تتعاود؟ الحمد لله. عجبك الحال؟ ايوا راه حنا بدينا نولفوا دابا الحمد لله. الله يكمل عليك بالخير. الله يكبر بك. حتى السي محمد شكرك وقال لي دراري تعولي عليه، قال لي très confiance، الناس تيبغيوك. الله قاسم. ايوا الفضل تيرجع ليك وتيرجع ليه حتى هو اللي صبر معايا، وانت عاوتاني لاقيتيني مع هذا الراجل. ايوا الحمد لله راه الامور ça va دابا الحمد لله. ايوا شنو نقول لك، الفضل ديال الله، انا غير سبب، الكمال لله سبحانه وتعالى. ونعم بالله. مسالي شنو تدير دابا؟ ايوا دابا هاد النهار راك عارفه الجمعة تنخدم غير 5، دابا بقات لي نشوف، بقات لي 4 ساعة وغادي نشد ان شاء الله. لقيتيني غادي نشرب قهوة، بغيتي نساينك نجلس نساين، نمشيو انا وياك نيت نتهاودو شوية. مرحبا، شرف ليا. شحال هادي ما شفتك. واخا الله يبارك فيك. صافي تفضلي، انا غادي نسد ونطلع السويرتات. واخا. واش في راسك علاش عيطت لك؟ لا ما في راسيش علاش عيطتي. عيطت لك باش ترجع كما كنتي ال bras droit ديال توفيق، السمطس الدراع اليمين ديال توفيق. غبرت شهر في الطاليان، رجعت لقيت كلشي تخربق، كلشي تغير، ما عرفتش علاش. المهم اللي غنقول لك اخي السمرطس، بغينا نوليو بحال البارح بحال اليوم. هذاك البارح اللي كتهضر عليه السي توفيق هو اللي خلاني نعيش الدمار. عقلتي على اول مرة جيتي جلستي عندي هنايا بالقشابه و الهضرة العروبية وما لقيتها ما تاكل. صافي دابا صوفيتي دبرتي. كنا وكنتو صرنا وصرتو، كل واحد كيشوف مصلحته. جر طوالك وراه غير يكون منحسر معلم، ودخل الحمام ماشي بحال خروجه. ايوا الكياس يقدر يدخل ويخرج. يا سي السمرطس من العروبي الملك الكجام، ولكني والله توفيقي سيركب لك الجمال معلم. الو عرب، غتنقص الصور مباشرة، غتلقاني كنتسناك في الطوموبيل. يلا ما تدورش قي. توفيق راه دخل الطاليان وراه عيط لي نخدم معاه في الحرام وما بغيتش نخدم معاه في الحرام. اسمع وما تهضرش، ونزيدك راه غيعيط لك وبغيتك تكون معايا، مع اللي كان معاك في وقت الحزه. كول الزرقاء وما تغدرش اللي شارك معاك الطعام وغمس معاك وسط المرقه. صافي عرب، خرجتيني من الحسن وانا ما نساكش. صافي معاك، العهد بيناتنا، تليفون بيناتنا عرب. اوكي. عرب على سلامتك. الله يسلمك. انا غادي نبغيك في واحد جوج حوايج. الحاجة الاولى نبغيك صالح تكون بحال الظل ديالو، فين ما مشى الاخبار ديالو توصلني. الحاجة الثانية كنقلب على حاجة وحده وهي شي نقطة ديال الضعف ديالو، نبغي نعرفها. صالح عرفت نقطة الضعف ديالو المعلم. ما هي؟ ما هي؟ هي واحد البنيته تعمر معاها بزايد، سميتها هدى وزعره، تحماق عليها. كاينه نعم. عندي واحد الصفيره انت اللي غادي تتكلف بها ان شاء الله. غادي نصيفطك لطنجه والكازا، عندي شي شيكات هنا ديال شي ناس ونعطيهم لك، ديهم معاك، واللي عطاك الفلوس عطية الشاك، اللي ما عطاكش الفلوس ما تعطيهش. وغادي ترتاح وتحاول لا غدا عاوتاني تشد ليا الطريق لكازا وتمشي عند واحد السيد سميتو علال، راه خدام في المطار، خدام في الاستقبال. هذاك déjà راه عاطينا الفلوس، مصيفط لنا فلوسو، بيني وبينو يعني التجارة مزيانه، غتعطيه غير الشاك ديالو باش ما يبقاش على دم. هما الشاكات عندك هنايا. سي توفيق، سمرتاش راه هنا في طنجه، زبيده وراجلها رحمهم الله. الو سي توفيق، صاحبنا راه خرج من المطار. المهم تسالات، يلا دير en marche كسير. نعم chef، OK سيدي. هدى، هادي 10 ايام كنعيط لك التليفون ديما طافي ولا ما كتجاوبيش. انت اللي مشكلة، شنو عندك ياك لاباس؟ مسكينه عقلتي على واحد صاحبتي راه كنا تبادلنا انا وياها الطوموبيل. اللي كانت غادي تسافر هي وراجلها واقيلا قلتي لي. تماما. ياك لاباس؟ درت كسيده الطوموبيل ديالي مشات فتات الطوموبيل. وهدى شوف، الله كبير، تخطى غير الراس وتجي فين بغات. الحمد لله غير على السلامة، ما ديريش في بالك. الحديد كيتعوض، الانسان اللي ما كيتعوضش. ما بقاتش فيه انا الطوموبيل، انا بقات فيا صاحبتي وراجلها اللي ضاعوا مساكن في الشباب ديالهم، ماتوا مساكن، ماتوا توفاو الله يرحمهم. الله اكبر. شنو سميت هاد صاحبتك؟ زبيده. وراجلها؟ يوسف. واش كيديروا في خدمتهم؟ عندهم محل ديال الطيب. الله اكبر. كتعرفهم؟ وزبيده راه مسكينه هي سبابي باش جيت لهاد المدينة، وهي سبابي باش خرجت من الحبس. راه كنت نقدتها في en panne باش انا دخلت في الدوار كنطعس en panne. انت هو اللي في الدوار وجيتي عندها للمدينة وتشفر لها المحل ديال الذهب ودخلتي للحبس. ما تقوليش هو انت. كيف بقيتي؟ مزيانه الحمد لله. انت مزيان؟ لاباس حبيبتي، انبر مع الخلعة ديال البارح. ايوا الحمد لله خرجت سالمه الحمد لله. طحت واحد ولد الناس وما كانش هو، ما عرفت شنو وقع لي. تخيلي صاحبتي شاده الطريق من تاونه نتلفاس، راكي عارفه الشغل اللي قلت لك عندي تما. درت لي الطوموبيل en panne réseau والو، بغيت نعيط غير بابا والظلام وعروبيه. الناس ديال العروبية كرامين. ودابا خرج فيا غير واحد السيد الله يعمر هضر، هو اللي عاوني مسكين وحق الله، وقال لي اجي تباتي مع الوالدة كذا كذا، وكنت بقيت زعما تما ظريف. خرج ولد الناس. واش انت؟ وانا لا حول ولا قوة الا بالله. اللي عطى الله عطاه، وقدر الله ما شاء فعل. خيرهم عمري ننساه، الله يرحمها روح. صالح، خلي هذا ال contact عندك، ولا احتاجيت شي حاجة غادي نعيط لك. انا ما محتاجاش الطوموبيل هاد الايام. صالح ما تنساش راه حنا واحد انا وياك. صالح ايوا رجع الله، يلاه نمشيو. شريفه. خويا شنو بغيتي مني؟ انا خيتي ما باغي منك حتى شي حاجة وما عنديش بيك الغرض، عندي غرض بحاجة واحدة، هي تعيطي للسمرطس وتقول لي جي لعندي. ما عندي بها انا حتى شي علاقة السمرطس. بغيت تمشي بحالاتك؟ غتعيطي له تقول له غتجي عند الشاف ديالك ويرجع كما كان وما يبقاش حاسب راسو قمر زمانه. فكري مزيان وانت واكله وشاربه وراكي هاربه. تشوفوا خويا غير تقني نمشي بحالي، نحضر لك اللي بغيتي عافاك. اخويا عافاك غير تلقني نمشي بحالي. هدى سمرطس معاك ما تخافيش. صالح شنو رجع بحالك، رجع بحالك. اهلا بولد البلاد، جيتي برجليك؟ ها توفيق، هذا المعلم ديالك سيدك توفيق، هذا البياس تيتيز la façon د الهضرة. تقاد معايا تقاد. من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. اقتل صلاح وداع حياتي. انا معك الرئيس سلموت، انا معاك يا مالك، احنا فرينا هاد الشي ديالو. هدى شكرا صالح، تنشكرك بزاف على هاد الشي اللي درتي معايا. شكرا عرب. نهار عطيتيني ال contact وقلتي لي احنا واحد، تما عرفت انت غتكوني ليا وانا ليك. ونهار ماتت زبيده ولات هدى هي الكبيده. على سلامتك هدى. الله يسلمك صالح، مبروك علينا. تبارك الله خرجت غزيوله بحال ماماها. شنو بغيتي تسميها؟ نسميوها زبيده يا الكبيده. داكشي اللي لقيتيني غادي نقول لك، الله يرحمها ويوسع عليها. غادي نبغيك لتالي كي نهار الاول، كي غندير نخليك ونبقى سهران الليل، قلبي بابو مصدي بوحدك لي كتحليه، اجل عندي نعيشوها بجوج حلوة مرة، وقت ما شفتك ديما كنقول كل مرة ما bella ti amo, on va faire du mal aux jaloux. Ma bella ti amo.